أصدقائي، معكم أيوب. جيتوش معايا الجديد. اليوم غنلعبوا واحد اللعبة سميتها انترنت كافي سيميليتر. ولا عجبتكم اللعبة قبل ما نبداو، ولا عجبتكم اللعبة متنسوش لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ويلا نبداو نكتشفوا المنزل. دابا علاش عملوا هاد الغرفة ما ادري. وهاد الباب هذا متحلش، ما عنديش الساروت. دارو ما كان الحمام راقي. هذا حمام. وهذا شنو هذا؟ المخرج الباب المخرج. غنشد هاد الغرفة لاياش. السيت اب ديالي. ما نعرفش شنو سميتو. الجيتار. وهادي الصالون والطابلة. فين هو المطبخ؟ ما كاينش المطبخ. كما كتشوفوا الهانجر ديالي هابط، بغى ياكل. كليت. ودابا غنمشي للمحل ديالي، محل الباب. سير بلا ما نشد الباب فاش ما كاينش الصفار وداكشي في اللعبه. غنفتح الباب بالزنقه وغنمشي للمحل ديالي حيت شفتو في الخريطه. غنعيش حافظ الامن ناري. غنضيفها شي كامل وغنرجع لكم بعد ثواني عديدة. أصدقائي، أنا رجعت لكم. نضفت المحل ودابا غنحط الشطابة وغنمشي الانترنت. غنمشي الكمبيوتر ديالي. غنمشي نهز. بغيت نقول نشري الاركيد ونشري الكمبيوتر اللي يلعبوا فيه الزبائن وداكشي. نجيب هادي ارخص حاجة 1999، وتاني ارخص حاجة هذا. لا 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 لا، شريت هادي غالية. اشري ما عليك. يلا يبقى عندي ماشي مشكل. يبقى عندي الصرف. نجيب اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هنايا جن عندي في المحل. غندير هنا هاد الغرفة هادي. غنخلي هاد الاركيد. نشعل على الاشهار. عندي الاشارات بزاف. غندير الفيديو. بغيت نقول هذه هنا تعوطي. اخر مره اخيرا صحاب لي هنا فتحه ما شفتهاش. فين طار هذا؟ فين غنمشي نديرو عاوتاني هنا. اعوذ بالله. انا عندي هنايا الجن. غنبقى نطور هنايا حتى يدور. غنعلي الصوت. نقول نعلي الحركة. أتي لا بطأت.
شوية يعني، ولكن لعبة العايدة الله. نوقف هذه، ندير هذه كنخليها كما كتشوفوا. الفلوس تزادوا ولاو 4380. هي 4000 دولار مغربي وكيعرف الدولار. غنعوض هادشي. غندير هادي هنا، نعوض شوية ونرجع هيدا ونعوض. كيف جيتكم؟ خاصهم يعطيوني جائزة نوبل على الترتيب. لا، اش داني انا نمشي لهذا الكمبيوتر. لاصق في الحيط. كيف اعطيني بالظهر. غنعدل هادي. اعطاوني 132 دولار. الحساب ديالنا درهم. ماشي مشكل، خلي هيدا. فوقاش غنسالي وغنرجع لكم. غنسالي هاد الاركيد كامل وغنرجع لكم. انا رجعت لكم اصدقائي، رتبت هادشي كامل. ودابا ما غنلقى ما ندير، غنكتشف المنطقة وغنخلي هادشي يتباع. تلفازة، كرسي، كما كتشوفوا الكرسي هذا كيبان عليه غالي. بغيت نكتشف واحد الحاجه، واش الاثمنه اللي هنا في السوق بحال الاثمنه اللي في الجهاز ديال هذا؟ بغيت نعرف. بيتزا، نشري بيتزا للدار 35 دولار. ونشرب شي عصير، ماشي عصير وانما نشري الخبز، دونات، صلصة بيتزا ومشروبات غازية. مالو هاد الشارف مسكين؟ شو عندك الشارف؟ شو سميتو؟ هوميليس سبحان الله. الارباح دي اش ما نقدرش ندخل. يمكن ناسي غنمشي. شفت انا شي حاجه شوب، ديرت هاد شوب حتى من بعد هادشي حتى من بعد. غنشوف هاد الكرسي
1599. عقلوا معايا: 1599، 1599، 1599، 1599، 1599. بغيت نشوف واش الثمن السوق بحال الثمن الكمبيوتر ولا مبدلين. نمشي للكراسي. 1900، 1500. اسحب لي هذا. مغير كما كتشوفوا 2999 هي $3000. اذا رخيصة. السوق رخيص. واللي بغيت نتسنى حتى نوصل للفلوس عاليين باش نشري كمبيوتر احسن من هاد الاركيد هذا. بغيت نعرف هاد الحاجه شنو هي. الا كنتو كتلعبوا هاد اللعبه قولوا لي شنو هي الحاجه اللي فهاد المتجر هذا اللي كيجيب الارباح عاوتاني. يا ساتر يا ساتر يا ساتر، فين يا ساتر. واخيرا الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله حليت هذه المشكلة هذه. واي واحد طاح في هذا المشكل كنقول له للاسف. ملحة تعقيم، كيخافوا من كورونا. غنكتشف هاد البلاصة. شنو هذا يا سيد؟ بغيت تلعب هذا. BTC مينير. حتى من بعد هادشي قلتلكم الحاجة اللي كتشوفوني انا شايل زربان. بغيت نمشي لهاد الخريطة هادي الحمراء القوسية، بغيت نكتشف شنو فيها. شنو هاد البلاصة؟ ماشي سوقي، مبغيتش ندخل ليلة. وينو كيمشي هيدا؟ شفار يلا نقلع. كون يمكن لي نضربو كون ضربتو. انا شفت في المحل ديالي واحد لاصة. فين هي العصا؟ فين هي؟ هو المحل ديالي ضيعت المحل ديالي. الخريطة هي. شحال الساعة؟ خاصني نشد المحل مع 21 وغنمشي بحالي. خاصني نشد المحل ديالي ل21 باش اللعبة تخزن بوحدة بلا ما نخزنها انا. غنمشي نعس وتصبحوا على خير. هنا غنكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوش لايك وسبسكرايب وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وبسلام عليكم. باي باي.